اشرب فناجيل همك وانسحب ما عاد يمديك. ظهر حصان الحقيقة مندفع والصوت صاهل، خطاي واضح وفاضح، يم تخدعني وانا اعطيك وامد لك من يدي حبر المرونة والتساهل. صحيت لكن بعد كسرت حلمي بين يديك، طعنت قلب وقتلت اسمى هدف وثقلت كاهل. ما دام هذه انتاج قربك الله لا يحييك، يا مدعي بالركادة وانت فعلك فعل جاهل. ما تدري ان عيال احرار ما عشنا مماليك، من زالنا في العلا والشرب من عذب المناهل. بامكاني اجرحك واحرق سمعتك واطعنك وارميك، لكن ما الخطا في قلبي الطاهر مداهل. ابغى تسامى وحلق، ابغى تسامى وحلق فوق وانت الله يجازيك. وجزاك عندي بعد قطع المواصل والتجاهل. الشاعر عويد المطرفي، بعيد الهقاوي.